السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. صباح الخير عليكم جميعا. ان شاء الله طبعا هنجيب لكم موضوع مهم جدا. طبعا انتوا عارفين ان قناتنا قناة متنوعة، بنجيب لكم مواضيع من جميع دول العالم وفي جميع المجالات وفي جميع التخصصات، والنهارده الموضوع ده هيعجبكم جدا ان شاء الله. هنتكلم النهارده عن قط الرمال. وقط الرمال ده مش اي قط، ده قط صائد التعابين. يعني قط وزنه صغير جدا، يعني كيلو ونص تقريبا، وصغير جدا، صغير في الحجم، لكنه مهمته جامدة جدا. وموجود يعني هنا في السعودية، موجود في دول تانية. وده قط يعني بيسموه صائد التعابين والعقارب والحاجات اللي هي ايه، يعني الانسان اللي الجماعة هنا طبعا السعوديين اللي بيحبوا يروحوا البر والكلام ده، لو معاهم هذا القط صراحة هيفيدهم جدا. يعني مش هيحتاجوا بقى ايه، ده بس مجرد ما يحطوه جنبهم هيصطاد لهم اي حاجة، تعابين او عقارب او اي حاجة. فهذا القط هنجيب لكم معلومات عنه بالظبط النهارده هنكلمكم فيها. هو اولا معروف ان هذا القط اكل اللحوم، هو من الثدييات اللحم من عائله السنوريات. واللي خلاه يحافظ على سلالته ان هو ما تزوجش مع قطط الشوارع. حافظ على نفسه ومنع نفسه ان هو يتزوج مع قطط الشوارع عشان يحافظ على السلاله بتاعته. يعني القط بصراحه نظيف، يعني ما رضيش، ما بيرمرمش، يعني ما بيجيبش اي قط من بره ويتزوج معاه، لا لازم يتزوج مع نفس السلاله بتاعته. والقط زي ما قلنا لكم كده من اصغر الهرره. طبعا كلمه هره يعني قطه، حتى سيدنا ابو هريره سمي ابو هريره لانه كان بيرعى القطط وكده. طيب وبرده وزنه زي ما قلنا لكم من كيلو ونص ل 3 كيلو ونص، يعني وزنه صغير جدا. ورغم ذلك هو صائد الثعابين، بيسموه صائد الثعابين. واصل طول جسمه 40 سم الى 57 سم، وطول الديل بتاعه من 30 سم الى 35 سم، وارتفاعه عند الكتفين من 25 سم الى 30 سم. والنوع ده الذكر بتاعه بيبقى اكبر من الانثى زي معظم الحيوانات الاخرى، زي ما قلنا لكم برضو في خلد الماء ان الذكر اكبر من الانثى. نفس القصه برضو، الذكر هنا اكبر من الانثى برضو ب 25%. ويتميز عن باقي الانواع ان راسه كبيره وعريض ودانه كبيره، ويكون دايما بوضع افقي بيساعده في التخفي ويبرد جسمه في المناخ الصحراوي. طب ليه ما قلناش عليه قط صحراوي، قلنا عليه قط الرمال؟ لانه مش موجود في اي حته في الصحراء، في الصحراء اللي فيها كثيفه الرمال. يعني مش اي صحراء، لا لازم تكون الصحراء دي. وهقول لكم ليه السبب ان يكون الرمال كتيره. السبب ان هو معروف ان القط ده قط ليلي. يعني ايه؟ بيدور على فريسته بالليل وبيدخل جحره الفجر. يعني ما بينامش، بينام الصبح. يعني بيشتغل شغله كله بالليل، حيث ظهور التعابين وظهور العقارب والحاجات دي. ياكل الحاجات ديت ولغايه ما يشبع. طب لما بيشبع بيعمل ايه بقى؟ بياخد فريسته ويدفنها تحت الرمل، لما يجوع يطلعها من تحت الرمل. عشان كده هو بيتواجد في الاماكن كثيفه الرمال، لان هو خلاص شبع، عايز مثلا عايز يريح بكره ما يقومش بجوله ولا حاجه، يقوم دافن فريسته تحت الرمل، او ما لقاش فريس يقوم دافن فريسته تحت الرمل، لما يجوع يطلعها من تحت الرمل. بيغطي جسم هذا القط شعر كثيف جدا ناعم بيحميه من برودة الليل الشتاء. وجلده سميك جدا، وبيه طبقة سفلية من الفراء، وليه شعر رملي محمر، ويكون رمادي في بعض الأحيان. ويوجد بياض تحت العينين وعلى الوجنتين. وطبعا هنوريكم صورته، هنزلها لكم يعني. وقد تكون الرقبة بيضاء، وفي حلقتين سوداويتين قبل نهاية الديل، وينتهي الديل بتاعه بلون اسود، والودنين بنيتين باصفرار، ويوجد خط اسود على اطرافها من الخلف. وليه شوارب بيضة تماما. وباطن اقدامه الاربعه مكسوه بغزاره بشعر كثيف. هي دي السبب بقى، باطن رجله في شعر كثيف، عشان كده لما بيضرب التعبان على راسه بيموته على طول في ساعتها. لان ميزه هذا القط ان الشعر الكثيف في رجله ده اللي بيساعده ان هو يمشي كمان على الرمال الحاره. والشعر الكثيف اللي في رجله ان بيضرب الحيوان اللي هو الفريسه بتاعته، سواء تعبان سواء عقرب سواء اي حاجه، بيضربها بظهر رجله، بيموتها على طول على راسها. لان هو في شعر زي ما قلنا كده، شعر رجله كثيف بيضرب فريسته بيه، وكمان بيحميه من الرمال الحاره. يعني مش زي اي قط، فهو قط غير اي قط. وقلنا بيسموه قط الرمال وليس صحراء، زي ما قلنا لكم، عشان هو بيبقى موجود في الصحراء كثيفه الرمال. مش انا اقول لكم ايه الاماكن الصحراء اللي في السعوديه اللي موجود فيها، وعدم الغوص فيها، وكذلك اخفاء اثار اقدامه. هو زي اليربوع بالظبط، ليه شعر في باطن قدميه بيساعده في القفز على الرمال. طيب هذا القط متاقلم مع العيشه في الصحراء تماما، وبيفضل الاماكن الرمليه اللي فيها نباتات والاماكن الحصويه. وبسبب عيشه في الصحاري البعيد عن البشر والصغر حجمه قدر يحافظ على نفسه زي ما قلنا، بعدم التزاوج زي ما قلنا من الانواع الاخرى. ويعتبر قط الرمال ده حيوان ليلي زي ما قلنا، نشط، يخرج فقط بعد حلول الظلام عشان يدور على الطعام، ويبتعد عن جحره مسافه 5 كيلو.
عملوا دراسات لكده، وبيرجع الفجر. وطبعا بياكل ايه؟ بياكل قوارض الصحراء والزواحف والحشرات والطيور والحيات السامه كالصل الاقرن. يعني كمان ممكن زي ما قلنا لكم كده، الجماعه اللي بيطلعوا البر لو معاهم هذا القط يحميهم جدا يعني. او ممكن لو اي مكان فيه تعابين ظهرت، اذا القط ده موجود في المكان ده يخلص على التعابين على طول. فهو يفاجئها بضربه سريعه على الراس، ثم يلحقها بعضه قويه في الرقبه حتى تموت. يعني شوف، يضرب التعبان ضربه على راسه وبعدين يعضه من رقبته لغايه ما يموته. وبعد كده يدفن الفريسه في الرمال زي ما قلنا لكم، عشان يعود لها الثانيه عند الشعور بالجوع. وما بيحتاجش الى الماء. هو القط ده يعني برضو السوائل بتاعته بياخدوا من الفرائس بتاعته. الفريسه بتاعته بيبقى فيها سوائل، هو ما بيحتاجش للميه، بيمتصها من الحيوانات. لهذا الهر سمع حاد، سمع وبيسمع سمع يعني فظيع جدا. فبشكل بسبب الودن بتاعته وتركيبها الداخلي، يقدر يسمع اصوات القوارض وهي في جحورها. يعني الفيران وهي في جحورها يسمعها ويقدر يجيبها. ويقال، وغير ان زي ما قلت لكم وزنه صغير وخفيف، يقدر يدخل ويجيب الحاجات دي. وبيحفر احيانا لاستخراجها، وكثيرا ما بحيث يكون جميع جسمه وراسه في مستوى الارض عشان يتخفى عن فرائسه. يعني كمان بيتخفى مع لون الرمل عشان يقدر يجيب الفريسه بتاعته. طيب، وبعدين في اعداء لهذا القط اللي هو البوم، الضباع، الثعالب. طبعا البوم والضباع والثعالب بتهاجم الصغار منه بس، لكن الكبير منه ما يقدرش يهاجموه، لان زي ما قلت لكم بيقتل حيات وعقارب يعني وقوارب. وهو يحفر له جحر تحت الشجرات المعمره، ويكون في اخر مكان مهيئ للنوم. ويقول برضو العلماء ان في النهار يكون في وضع سبات لا يتحرك نهائي، بيجي بالنهار بينام نوم عميق. طيب، هذا الهر او القط زي ما قلنا من سلالة صحراء، في موجود في الجزائر، في قط رماء في حديقة حيوانات بريستول. وينتمي قط رمال او هر رمال لعائلة زي ما قلنا السنوريات، وللجنس الهرة. وتوجد منه 6 سلالات. في سلالة صحراء زي ما قلنا في الجزائر، وفي بعض مناطق المغرب، وفي سلالات عربية بتعيش في وادي عربة وجنوب قطاع غزة، وصحراء النقب بفلسطين، ووادي رم بالأردن، وصحراء الربع الخالي هنا في السعودية، وفي الصحراء الشرقية برضو والوسطى بالسعودية. يعني موجود هنا في السعودية في الربع الخالي والصحراء الشرقية والوسطى، وموجود في صحاري الكويت، وموجود في صحاري اليمن وعمان. طبعا احنا قلنا في الربع الخالي في السعوديه والصحراء الوسطى والشرقيه، ده دليل ان الاماكن دي كثيفه الرمال. على طول اول ما تعرف ان القط ده موجود، تعرف ان الاماكن دي كثيفه الرمال، اللي هو الربع الخالي والصحراء الشرقيه والصحراء الوسطى. وموجود في صحراء الكويت واليمن وعمان والامارات وقطر. وبيعيش برضو عندنا في مصر في سيناء، يعني برضو موجود في مصر في سيناء، وموجود في الصحراء الليبيه، وموجود في شمال افريقيا في الصحراء الكبرى الليبيه، وموجود في السودان وفي النيجر وباكستان، وموجود في اسيا الوسطى. وطبعا الهر ده بيعيش حياه انفراديه زي باقي الهرر. الذكر بيلتقي بالانثى ليه موسم تزاوج، مش اي وقت. ليه الموسم ده على فترتين، شهر 3 وشهر 4 وشهر 10 اللي هو اكتوبر، يعني ميلادي، بنتكلم ميلادي. شهر 3 اللي هو مارس، و4 اللي هو ابريل، و10 اللي هو اكتوبر. والانثى بتاعته بتضع مرتين في السنه، وكل مره بتضع من 2 ل6 قطط، وبتحمل شهرين بس. وبتبقى القطط في الجحر تحت رعايه الام. طبعا الام طبعا هي اللي بتحمي وبترعى كل مره، الذكر يقدم عليه وبيسيب الام زي كالعاده هي اللي تعمل كل حاجه. بعد كده تبدا الجرة بفتح اعينها بعد اسبوعين. تبتدي القطط الصغيره تفتح عينها بعد اسبوعين، وبعدها باسبوع تبدا بالمشي وبتتفطم لما بتبقى 5 اسابيع. وبعد كده بتترك القطط الام بعد 4 شهور تعيش وحدها. يعني اول ما يبقوا عندهم 4 شهور خلاص الام بقى بتسيبهم. وسن التزاوج للقطط دي من 10 ل 12 شهر، يعني هي عندها سنه بتتجوز يعني، فبيتجوزوا صغيرين قوي. واعمارها بقى بتعيش القطط دي من 8 ل 10 سنوات، يعني اعمارها بسيطه برضه ما بتكملش، عشان كده بتتجوز سنه تقعد لها بعد الجواز 9 سنين وبعد كده تموت. بقى تعيش في القصر بحدائق الحيوان حتى عمر 13 سنه. هذا هو القط الرمال اللي جبته لكم النهارده وكلمتكم عنه. وزي ما قلت لكم هو مفيد جدا للناس اللي بتطلع البر ويبقوا عايزين يحموا نفسهم من العقارب والتعابين، او لو في مكان مثلا فيه عقارب وتعابين والقط ده موجود، اضمنوا ان انتوا لو جبتوه هتخلصوا. عشان كده هو يعني هتلاقيه غالي، سعره غالي، ومش ما بيتواجدش في اي مكان زي ما قلنا، بيتواجد في الاماكن الكثيره. وده علاج يعني للقوارض والتعابين. لا تقول لي بقى الشركه الالمانيه ولا الشركه بتاع ده، تجيبه عندك تحطه وهيخلص لك على كل حاجه. والمعلومه دي احنا زي ما عارفين بنجيب لكم معلومات من كل دول العالم، ومعلومات مفيده. ونتمنى بس دعمكم لينا عشان نستمر في المعلومات القيمه. وما تنسوش الاشتراك وتفعيل الجرس.
وصباح الخير عليكم جميعا، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.